السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة لكل المتتبعين في كل مكان. فيديو اليوم غيكون حول التهاب الحفاض عند الطفل. هذا الالتهاب اللي كيظهر على منطقة الأعضاء التناسلية وعلى ثنايا الفخذ والمؤخرة، وكيظهر بلون أحمر متوهج. كما أن في هذه المنطقة كتظهر بعض البثور أي الحبوب اللي كتكون تحتوي على رؤوس كيكون فيها سائل مع بعض الفقاقيع الصغيرة. فالتهاب الحفاض كيكون غالبا عند الأطفال من سن 9 أشهر حتى لسنة. كيقدر يكون التهاب خفيف كيتصاب به الطفل مرات معدودة، أو يقدر يكون التهاب متكرر. وهذا النوع من الالتهاب المتكرر هو النوع اللي كيكون شائع عند الأطفال، كيكون بالخصوص عند الأطفال اللي كينعسوا لفترات ولساعات طويلة بلا ما كيفيقوا، الشيء اللي كيجعل أن البول والبراز كيختلطوا مع بعضياتهم وكيؤدي إلى تنشيط أنزيمات معينة في براز الطفل، الشيء اللي كيسبب تهيج هذه المنطقة اللي كتلامس الحفاض. ويقدر يكون التهاب الفطري اللي كيكون نتيجة لفطر كيكون متواجد بصورة طبيعية إما في فم أو أمعاء الطفل، وكيظهر هذا الالتهاب على شكل احمرار ولا تقشر في الجلد ديال منطقة الحفاض. كتكون الإصابات كبيرة في المناطق اللي كتكون غائرة ولا عميقة، وهذه المناطق اللي كتكون متواجدة بين طبقات الجلد. كتقدر كذلك نوجدوا بثور أي حبوب اللي أحيانا كتقدر تجرح ويخرج منها إما الدم أو السوائل. فشنا هي أسباب التهاب الحفاض؟ أولا، بلل جلد الطفل، خاصة اللي كيكون يلاه تزاد، لأنه كيتبول عدة مرات في اليوم وما كيستطيع تحفظ أنه يوفر له الجفاف اللازم. لهذا فانتي كأم خاصك ما تخليش الطفل ديالك مبلل لفترة طويلة باش ما يتصابش بهذا الالتهاب. وكيتعتبروا الأطفال اللي عندهم البشرة الحساسة هما الأطفال اللي كيكونوا معرضين أكثر لالتهاب الحفاض، واخا أن الأم ديالهم كتغير لهم هاد الحفاضات بشكل منتظم. ثانيا، الطفل اللي كيتصاب بالإسهال ولا كيمرض بالأمراض اللي كتؤدي إلى الإسهال. ثالثا، نوعية الحفاض اللي في كثير من الأحيان كتؤدي إلى التهاب جلد الطفل، لأنها إما كتحتوي على مواد معطرة أو مستحضرات كيميائية. رابعا، أثناء الرضاعة الطبيعية نتيجة لتناول الأم لطعام معين مثل الإكثار من مشتقات الألبان. خامسا، إلا كنتي كتستخدمي الطفل ديالك البلاستيك الواقي اللي كيمنع التسرب، هنا خاصك تحرصي على أنه ما يلامش الجلد ديالو وأنك ما تسديش هاد الحفاض أكثر من اللازم. سادسا، يمكن ليك تستخدمي الحفاضات اللي مصنوعة من الثوب، ولكن خاصك تحرصي على أنك تنظفيها بمنظفات اللي كتكون طبيعية باش ما تسببش ليه في الالتهاب. سابعا، يمكن تحدث هذه الالتهابات نتيجة لبعض المستحضرات اللي كتستخدمي للطفل ديالك وكتستخدميها ليه في هذه المنطقة الحساسة، بحال الغسول أي لوسيون ولا الكريمات أو الصابون أو غيرها. ثامنا، العدوى الفطرية أو البكتيرية، بحيث أن منطقة الحفاض كتكون دافئة ورطبة وكتكون بيئة كتسهل حدوث العدوى، إضافة إلى السبب الرئيسي لهذا الالتهاب الحفاض وهو تعرض الجلد المستمر للرطوبة. تاسعا، إذا كان الطفل كيعاني من الإكزيما أو حساسية الجلد أو اضطرابات جلدية مثل الصدفية. عاشرا، إذا كان الطفل مريض وكيتناول شي مضاد حيوي. 11، عدم حرص الأم على نظافة الطفل
والعناية به. 12. عدم تجفيف جلد الطفل جيدا، خاصة بعد التبول. فشنا هي الطرق ديال العلاج والوقاية من التهاب الحفاض؟ خص الأم أنها تحافظ على جلد الطفل نظيف وجاف باستمرار، وتتابع بعض الاحتياطات والتوجيهات اللي منها أنها تتأكد دائما من تغيير الحفاض باستمرار بعد كل تبول أو تبرز. فإذا الأم غلقات الحفاض وزيرته على الطفل، فهنا غتمنع مرور الهواء في هذه المنطقة خصوصا في الليل. وباش تزاد كمية دخول الهواء خاص يستخدم حفاض أكبر من الطفل وما يتغلقش بشدة. يمكن يتقطع هذاك الحبل المطاطي للحفاض باش يصبح مرخي، وخاص يتوضع واحد الكريم اللي كيتحتوي على فيتامينات بحال فيتامين ألف ودال وعلى أكسيد الزنك اللي كيشكل طبقة على البشرة ديال الطفل الحساس، فكيعالجها وكيحميها. وخاصها تستعمل من بعد ما كيتنظف المكان وكيتنشف، كتوضع طبقة من الكريم فوق الجلد ديال الطفل. وما خصناش ندهنو هاد الكريم على شي منطقة اللي كتكون مجروحة، لأن هذا غير كيضر بالجلد وكيعطل العملية ديال الشفاء. ومن الأحسن أننا ما نستخدموش هاد المناديل اللي كتكون كتحتوي على معطر، ولكن خصنا ننظف المكان الملتهب بالماء فقط وتجفيفه جيدا. وكذلك نخليو الطفل بدون حفاض أطول فترة ممكنة إذا كان الجو سخون ودافئ، حيث أن هذا الهواء هو اللي كيساعد على سرعة الشفاء من التهاب الحفاض. استخدمي الملابس الداخلية تكون قطنية وابتعدي ما أمكن عن الملابس اللي كتكون ضيقة. وخاص الطفل يستهلك السوائل بكمية كبيرة باش البول ديالو يكون مميع ويكون التركيز ديالو خفيف. وبالنسبة للأطفال اللي العمر ديالهم أكثر من سنة، يمكن لنا نعطيوهم شي عصير حامض ونتجنبوا كاع المشروبات اللي كتكون مصنوعة من الفواكه الأخرى، لأنها غتخلي البول تركيزه أقوى وغيضر بجلد الطفل. فإذا استمر الالتهاب وما ظهر حتى شي تحسن بعد عدة أيام، فيمكن لك تنقعي هذه المنطقة المصابة من الجلد ديال الطفل في مياه ساخنة، أي توضعيه في شي بانيو لمدة 10 دقائق، وتتكرر هذه العملية 3 المرات في اليوم إذا كان الجلد ملتهب ومتهيج أو متقرح جدا. وتحرصي على تغيير نوعية الحفاض حتى تحصلي على شي حفاض يكون مناسب، عنده القدرة العالية على الامتصاص، ويكون مصنوع من مواد الوظيفة ديالها هي منع السوائل أنها تلامس الجلد ديال الطفل باستمرار. وخاص الامتناع على استعمال مسحوق الطلق على الجلد اللي كيكون فيه الالتهاب، لأن هذا المسحوق يقدر يجتمع داخل طيات الجلد ويجمع في الداخل ديالو السوائل اللي غتؤدي إلى تكوين الجراثيم. وخاص كذلك تجنب استعمال نشا الذرة أي مايزينا، ما نوضعوش على سطح الجلد المصاب، لأنه هو الآخر كينتج عليه تكون الجراثيم. وإذا استمر الالتهاب أكثر من 14 يوم أو إذا زاد الالتهاب على الحد ديالو، هنا خاص الاستشارة ديال الطبيب، يقدر يكون السبب فطريات. ودائما وصية أنك ما تلجئيش للوصفات اللي كتكون مجربة من طرف الجارة أو الأخت أو الصديقة ديالك، لأن جلد الطفل كيختلف من طفل لآخر،
فاللي غيناسب الطفل الآخرين يقدر ما يناسبش طفلك. فحرصي دائما على النظافة وتغيير الحفاض باستمرار. فهنا وصلت إلى نهاية الفيديو، نتمنى أنه يكون نال إعجابكم. إلى هذا الحد أقول لكم مع السلامة، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.